السلام عليكم متتبعين تاعنا. اليوم جينا عند خويا عمر، عمر اللي تيقول لنا كاين الجديد وكاين الاثمنه مناسبة وكاينه شي حاجة زوينة. السلام عليكم عمر خويا. مرحبا خويا. الله يكبر بك خويا. اليوم راه جينا عند كنستديروا شد لي التليفون. جينا مرحبا عندكم. خويا، الله يكبر بك. الناس اللي بغات الجملة، بغات بياسات نياني عند خويا نصر الدين، غنوريكم منها عاوتاني. مرحبا راه ديما خويا في نفس عمر. البلاصة. مرحبا خويا. المقاطعة في كراج علال. المقاطعة 17، ها هي المقاطعة 17. الناس اللي كتسول على المحل ديال نصر الدين اللي دابا حاليا كيتواجد فيه عمر، المقاطعة 17، ها l'enseigne تاعو تبارك الله ما شاء الله، ايناس مود. اللي خاصاتو شي حاجة مرحبا به، ايناس مود. الرقم التليفون راه هو 0715 و 0612. ومرحبا الف مرحبا عمر خويا. نصر الدين ها هو كاين الخير. ما شاء الله ما شاء الله، الله يكبر بك خويا عمر، شكرا لك بزاف. عاوتاني هنا. ما شاء الله، تحياتي لخويا عمر. عمر اللي خويا. بغى شي حاجة راه النمرة ان شاء الله نديرها لكم، واللي خاصو شي حاجة عمر الجملة. كطيح عن النقيبات يا خويا، ما شاء الله، الله الا ما شاء الله، الله يحفظك ليا. شوف كي داير المبره. مبرة زوينة. محفرة. تبارك الله، محفرة ايسلاند. فيها كاع. مطوبله، فيها اربعة اللوينات: لوينات الكرونه، زوينين كاملين. ال gris، الباربا والبشاعه. تبارك الله. ما شاء الله عمر خويا، مهلي ليا في الجمهور تاعك عمر، الله الا مهلي ليا فينا، تبارك الله تبارك كاين الله. ال simple اللي ما محفره ما والو. مبره شوف كي دايرة تبارك الله. تبارك الله ما شاء الله، بياسه شوف الطونتيل كي جاي داويه. تبارك الله. كل بياسه داويه على راس اخويا كاين عمر. بحال عاوتاني هذا. هذاك الفودة اخويا عمر. الناس تاع الحساسية كيبغيو بزاف هذا، تبارك الله، تا هو هذا فيه التوطيل. عمر ممكن تدخلنا لداخل شي دويره؟ تبارك الله، شوف شوف. ترى تركيا ما شاء الله، ميسروس اخويا. وثمن زوينة، ماشي ماكم بحال كتخلعوا. طبيعة الحال. مع كلشي. مرحبا بغيتو بأي الجملة، واحد بغيتو جا، بياسة. مرحبا. الناس اللي بغات تخدم في التليفون راه مرحبا. مرحبا كاين أخويا. trois pièces عاوتاني. شوف كي دايرة تبارك الله، peignoir، السروال، شوف تبارك الله السلعة كي دايرة وفيها اللوينات. فيها الوينات زوينين اخويا عمر صراحه. شوف تبارك الله عاوتاني هذه. هادي راه دارت طش هذيك السيمانة ما شاء وما بقاتش اخويا علاش عمر. بياسات، ها. والله ما بقاتش والله. دابا الاثمنه ما غاديش نقولوها لكم وسمحوا لينا، عرفتي علاش؟ باش اللي بغات شي حاجة تواصل مع نصر الدين، مع اصحاب الجملة بوحدهم وال détail بوحدهم. مرحبا مرحبا اخويا عمر، مرحبا. شوف تبارك الله جديد هذه. هذا الجديد تبارك الله. وبسرواله، ها السروال ديالو. مرحبا اخويا عمر. الوينات واعرين، ها، شوف ديالهم بحال الكانيش هادو زوين. ترى هادشي عصريه، deux pièces عصرية في الصيفات، سرواله مطلوقه اخويا عمر، الخروج للدار ما شاء الله اخويا. شوف تبارك الله. ها هي ملبوسه في المانكا. والسلعه الحمد لله راه موجودة. هانتوما تبارك كما الله. كتشوفوا معنا ما شاء الله les trois pièces تاع تركيا. خوكم عمر اللي مهلاي فيكم، ما عليكم الا تدعموه في القناة هادشي اللي كاين، تاعو، الناس اللي وشاركوا مرحبا. معاه وبارطاجيو معاه خوكم عمر، تعاونوا pièces. معاه. هادشي اللي trois كاين. pièces عصرية ما شاء الله، رومية trois pièces. ها هو الكانيش. كانيش عاوتاني. الصدايف عاوتاني، يا سلام. اخوان نبغيكم تدعموا خويا عمر في القناة تاعو، الله يخليكم لما دعموه. كاع trois بياسات هما موجودين، حنا تنوريهم اخويا، تنوريهم هادشي، حنا ما تن ما كيطلب منكم والو شنو عمر، كاين؟ كيطلب منكم تدعموه في القناة تاعو وتبارطاجيو باش يزيد يتعرف الناس، راه حيت الحمد لله. كاينين الناس اللي كيحاربوه ما يبغوش يوري هادشي، ولكن الله يهدي ما خلق. الله السلعة تشوف. ديما الجديد، هذيك السلعة يلاه داخله عمر. تبارك الله ال cadeau مع دابا راس العام. طبيعة الحال اخويا عمر، راه ديما الجديد اخويا عمر. كان موجود. الحمد لله. تبارك الله السلعة كي دايرة، شوف تبارك الله الدقة ديال الخدمة، شوف trois pièces كي دايرة، شوف جويبات. عصرية عمر. شوف تبارك الله. المهم الاخوان، مرحبا بالجميع. اخوان احنا كنتمناو منكم الله يخليكم دعمونا عمر خويا في القناة وبارطاجيو معاه. ها انتم كما كتسمعوا هادشي، برافو عليك عمر، انت دويتي ومرحبا بكم. فينا هو خويا؟ وريتهم ولا مدوزتهم في الفيديو تا هما البينوارات. وغندير لكم النمرة ان شاء الله ديال نصر الدين. البينوارات. المهم الاخوان، عمر خويا الكلمة الاخرى خويا، شنو كتبغي تقول للناس؟ حنا راه ما نربحوا حتى حاجة، حنا تنوريو لعباد الله، وهادشي باش بنادم يعرف مين يتقدى، والناس اللي باغا دير شي مشروع راه مرحبا بها، ومازال ان شاء الله بقى فيما تكون شي جديد نبقى نوريهم. مرحبا خويا عمر، ومرحبا بكم، تحياتي ما لك تنساوش اخويا. لي abonner، ومرحبا بالجميع.